باش نعملو الفلاشينج متاع اليو اس بي 8266 لازمنا ان كونفرتيسور يو اس بي يوارد موجود عند ديجيفريكس. كونفرتيسور فوكا متاع شركة ايتيد، كابل يو اس بي، دي فيل دي كونيكسيون مال فيميل، بوتون بوسوار و ريزيستانس 1 كيلو و بريد بورد. نتيليشارج الدوسي اي اس بي فولدر حسب السيستم ديكسبلوطاسيون. بالنسبة للماك لازمنا تو نعملو المونتاج هذا. المونتاج هذا هو المونتاج اللي خدمنا به في الكونفيغوراسيون دو اس بي 8266، سوف كو زدنا جي بي اي او 0 على ماس وزدنا ريزيستانس ما بين البروش ريزيت والفي سي سي وبوتون بسوار ما بين الريزيت والجي ان دي. الكونفرتيسور فوكا يكون سيليكسيوني على 3.3 باش نبعثو لي داتا فير ليريكس نتاع اليو اس بي 8266 بال 3.3 فولت مش بال 5 فولت. بروتكسيون للميكرو كنترولير يو اس بي. عملنا المونتاج ونكونكتو الاف تي دي اي بالبور يو اس بي ونحلو ليسب تول ماستر. في السيرش نكتبو تيرمينال، نقليسو التيرمينال للدوك ونرجعو للليسب تول ماستر. الدوسي ليسب تول ماستر نحطوه على الايكون تيرمينال. نرجعو للدوسيه نحلو التيرمينال كوماند، ناخذ الكوماند هذه كوبي باش نعرفو بها البور يو اس بي كونكتي عليه الاف تي دي. كنترول في اونتري البور يو اس بي كونكتي عليه الاف تي دي هو هذا. نعملو كوبي ونكتبوه في الادريس نتاع البور يو اس بي في الكوماند الاولى. كولي هذايا الاسم نتاع الفيرموير ديجا موجود في الدوسي اسبتو الماستر اللي هو هذا. الاسم تاع الفيرموير يتكتب في اخر الكوموند ما غير اسباس، ما نخلوش اسباس ما بين الاتي والفيرموير ولا ما بين الفيرسيون والاتي. نعملو كوبي لي كوموند كولي في التيرمينال، نكليكو على البوطون دي ريزيت باسورد اونتري. هكا انستالينا الفيرموير في الميكرو كنترولير يو اس بي 8266. نتيليشارجو الدوسي حسب السيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز 64 ولا 32. نفس المونتاج sauf que on exécute l'ESP 8266 فلاشر. خدموا اللوجيسيال هذا، نعملوا شوا متاع البودريت 9600، نتأكدوا اللي الفيرموير سيليكسيوني، نعملوا شوا متاع البور يو اس بي، نكليكوا على البوطون دي ريزيت ونكليكوا على فلاش. سي الفيرموير انستالي، تنجموا تستعملوا اليو اس بي 01.